السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال أولمبيات الرياضيات: أوجد قيم إكس في المعادلة التالية. معنا هنا إكس ناقص 3 الكل أس 4 بتساوي 16. المطلوب إيجاد قيمة إكس. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات بجانب القوائم الأخرى لمحتوى القناة. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنبتدي مع بعض إكس ناقص 3 الكل أس 4. ندخل 16 هنا كانت بالموجب تبقى سالب 16 بتساوي هنا الصفر. هنا الأس 4 ممكن إن احنا نقسمه على جزئين، بمعنى يعني هنا إكس ناقص 3 الكل هنخليه هنا تربيع يعني أس 2، وهنا الكل ده هيكون إيه؟ أس 2. ليه أنا بعمل كده؟ عشان أوصل لموضوع الفرق بين مربعين. هنا 16 عندي هنا 4 هنخليها 4 أس كام؟ 2، فبقى أصبح معانا الفرق بين مربعين. هنا بتساوي طبعا الصفر. ونتذكر الفرق بين المربعين ان كان عندنا هنا a تربيع ناقص الb تربيع، دي بتساوي a زائد الb مضروبة في a ناقص الb. فبالتالي هيكون معانا هنا x ناقص 3 الكل ده تربيع زائد 4. هنا كل ده مضروب في نفس الكلام ده بس ناقص 4، نفس طبقا لإيه؟ للمعادلة اللي احنا عاملينها الآن، فك الأقواس اللي هو الفرق بين المربعين. إكس ناقص 3 أهي، كل ده طبعا تربيع ناقص 4. هنا كل ده بيساوي طبعا الصفر. فأصبح معانا هنا الجزء اللي على الجانب الأيسر هيكون معانا إكس ناقص 3، طبعا ده الكل تربيع زائد الأربعة هيساوي صفر. وعلى الجانب الآخر هيكون معانا هنا إكس ناقص 3 الكل تربيع ناقص 4، ده بيساوي هنا الصفر. طيب هنا الجزء ده هنرجع له تاني، هيكون معانا إكس ناقص 3 الكل تربيع. هنودي الأربعة الناحية التانية هتكون بإشارة إيه؟ سالبة، يبقى سالب كام؟ سالب 4. طب أنا عايز أتخلص من التربيع، يبقى بالتالي أعمل عملية إيه؟ جذر التربيعي للطرفين. يبقى هنا الجذر التربيعي للطرفين، التربيع ده هيروح مع الجذر، فيكون معاك هنا إكس ناقص 3 بيساوي هنا، طبعا نخلي موجب وسالب هنا جذر كام؟ الأربعة هنخليها هنا موجب مضروبة في كام؟ في سالب إيه؟ في سالب 1. طيب هنا التلاتة دي بالسالب نعديها الناحية التانية، هنكون بس قبل طبعا ما نعمل الخطوة دي بس نوضح ان الجذر السالب 1 هيكون بايه؟ هنا اي، يعني اكس ناقص 3 هتساوي موجب او سالب هنا 2 اي. 2 دي جت منين؟ اللي هي جذر الأربعة. نودي السالب 3 الناحية التانية، يعني إذا الإكس هتكون ب3 طبعا موجب، اللي كانت بالسالب تعدي تبقى بالموجب، هنا موجب أو سالب 2 أي. ده الجزء الأول هنا للحل. طب نروح للناحية التانية، هنبتدي هنا مع بعض نفس الخطوات اللي احنا عملناها. هيكون معانا هنا إكس ناقص 3 الكل طبعا تربيع، هنودي الأربعة دي كانت بالسالب تبقى بالإيه؟ بالموجب، بتبقى 4. وناخد طبعا الجذر التربيعي للطرفين اهو، التربيع ده يروح مع الجذر، فهيكون معانا هنا اكس ناقص 3 بيساوي موجب او سالب كام؟ موجب او سالب 2. طيب نودي طبعا السالب 3 الناحية التانية هتكون بموجب، تبقى اكس هنا بتساوي 3 اهي موجب، موجب او سالب كام؟ 2. طيب نوصل لكده ان احنا بقى نحاول نوجد بقى مجموعة الحلول بتاعتنا. هنا هيكون معاك الاكس اهو، اكس 1 بتساوي اكس 1 هتطلع ب5، اللي هي 2، التلاتة دي تجمعها مع الاتنين هيكون 5. جميل. طب والاكس 2 هنا، التلاتة ناقص الاتنين هيكون بايه؟
بواحد. جميل جدا. طيب يبقى خلصنا من الجانب ده. الجانب اللي الناحية التانية هيكون معانا اكس ثلاثة. هنا هيكون معانا اكس ثلاثة، يبقى الثلاثة هنا موجب اتنين ايه اي. طب واكس اربعة هتكون معايا ثلاثة سالب اتنين اي. هذه هي مجموعة حلول او قيم اكس معانا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.